السلام عليكم. لقيت هذا الحيوان ميت بحديقتي، وأنا سبق ولقيت الدجاج مالتي معضوض أو ماكول، واحدة من الدجاجات الأكل فخذها. فاللي يعرف هذا الحيوان شنو هو يقول لي، لأن صراحة أنا استغربت شكله. هو أكبر من البزونة وأصغر من الكلب. هذا شكل ذيله. وهذا شكل ايده. وهذا شكل الجمجمة مالته. فأي أحد من متابعيني يعرف هذا الحيوان شنو يعرفني. هذا هو شكل الجمجمة. شكل الأسنان حادة جدا. ما أعرف هذا ثعلب لو راكون. شكل الفرو مالته جوزي وبني. أرجو منكم الإفادة. شكرا.